هذاك المكان ملي كيخرج الجنين. اشنا هو اللي كتقطعي؟ L'épisiotomie هو هذيك la partie، هذيك la partie اللي كتكون الاستيك، كتجبد، كتكوبي شوية باش ما كتفزرش الام. والله يسمح لنا من الوالدين. السي فقيه، شو حنا كنهضروا علميا. راه علاش الام ربي كيغفر لها الذنوب ديالها؟ كيغفر لها ربي الذنوب ديالها. علاش؟ هي كتألم، كتخرج فحال اللي عادك خلقت بلا ذنوب. تخيل معايا كتفزر وما كتحسش مسكينه بالتقطيع ديال اللحم، تقوت راه العظام، النخاع الشوكي كيرجع باش ديك الراس ديال الجنين، سبحان الله العظيم، كيخرج. اي والله السي فقي، الله يسمح لنا من الوالدين. لا، قلت لك زعما شنو هي الحالة اللي زعما بقيتي فيها بزاف ديال الوقت؟ شحال تقريبا بقيتي تقريبا د الوقت؟ شوف، هي بعمارة الحالة اللي صعيبة هي كتكون الام فيها الزحايم وكتصل واحد اللحظة ما كيبقاوش فيها الزحايم، كيخصك تعاونها بالدواء. شحال ديال الوقت بقيتي فيها تقريبا؟ اكبر وقت بقيتي؟ اطول وقت تقدر توصل حتى 8 ساعات السي الفقيه، والام كتالم. وشحال من ام ما كتقدرش تصبر، كتقول لك صافي انا عكوزوني عمليه، مابقاش عندي الجهد. دابا الواعره في هذا الشيء كامل هو دير الام كدير هذا الشيء كامل، في الاخر كتلاقاه لوبيا. والله يهديهم، الله يهديهم، الله يهدي هاد الشباب الامة السي الفقيه. اي والله هادشي صعيب اللي رجعنا كنشوفو في المجتمع. دعي معاهم السي الفقيه، راه دعي معاهم، تينا رجل طيب. الله يهدي بنات الامة وشباب الامه، الله يهدي الجميع، الله يهدينا السي الفقيه. قولي لي انت هذه الخدمة ديالك؟ هذه هي الخدمة ديالي السي الفقيه. الحمد لله، ما كاين حتى لا بليه لا حتى حاجه؟ الله اللهم لك الحمد، الحمد لله. كتصلي؟ الحمد لله، الله يثبتنا. هاكاك، وانت باغا تزوجي؟ والسي الفقي ضروري، يا سنة الحياة. واخا الإنسان يوصل فين ما وصل، خص ضروري الفطرة، خصني حتى أنا نكون أم. واخا، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بين وبين؟ يكون عنده ما بين 35 و 45. بالحق يكون ولد الناس، يكون ولد الناس، ما يكونش طماع ولا كيكذاب ولا نصاب. ولكن كاين شي وحدين قالوا لي انت راك مزوجه. ايوا لا يطيح علينا شي بطل. ايوا راه قالوا لي الناس، قالوا لي السيدة راه مزوجه. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. حتى مع السي الفقي غتبعوني، ما عندي زهره السي الفقي، هذا هو المكتب ديالي. شي كيقول لي مزوجة؟ لا حول ولا قوة الا بالله. واش انت مزوجه؟ وماشي مزوجه السي الفقي. حلفي بالله. ما نحلفش بالله. هبطي على زور امك، هبطي. منين يجي راجلك يشنق عليا شي نهار نولي انا في المشاكل. هبطي، السيدة راه مزوجه، نوليو انا في المشاكل انا وياها.